ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تقاطعتي مدبات فنقل إيري ميديا كما تمسيو نلو محموس 12 مقابيت بكالاي تحست مدبات قريبا لكو نمكتالكم بخبري عدم سناي مكتال كبرات تقاطعتي بتي قدامين ريا قداس زعبامس نفلم بغاتتا مسهاجرنا يرترا زتتحازو كوينو زعقو زينا بسرات كويني زركب كور بريزيدنت إيسياس أفوركي أبزحترت وانات أبزا كادو كالمعتد نزبيتا وقدات ملكت أوتا أقرات دركبو إيرتراوين زيقاتات تساتبتي أمدبات انتات النمعات النمقان بعبيون زلوهم رسمال أوشتا أقر نموفار منقستي أقداسي سرعات أبايتات تافيفو يركب كمزلون نام حدرت زباتات ممرحيتات كمزهابة حدك كابتي كور بريزيدنت إيسياس أفوركي نزبيتا وقداتن كمون أوتا أقرات مزركبو إيرتراوين زيقاتات زعلفو عبيت ملغتاتي نيرو لومي كاوشتا أقر مزو قداي تتعيزو أقداس زينان حبريتان وجي يركبالو كمزلو بغتتا نابهم كبلو መንግስት ኤርትራ ንኩሎም ካብ ኤርትራ ብዘይ ሕጋዊ አገባብ ዝወጡ ዜጋታት መስርዕ ጎቦን ሕጋዊ ቅጥዕታትን ጀማሉ ከም ኩሉ ዜጋ ነባር ወጻይ ጉባኤቶም አማሊኦም ቀዳማይ ጢሳ ኮስዶን ካላይ ሓድሽ ልቸንሳ ከውጥን አቀዲሙ ዝነበሮም ልቸንሳ ከሕድሶን ብወግዒ አስዲቑ ይርከባሎ እዛ ዓበይቲ ዜናታት ካብ ውሽጢ ሃገር ወፂን ተዘርጊሖም ዝርከብ ዘለዩ እዚ ከኣንዓና ንኤርትራውያን ዜጋታት ዓበይቲ ዜናታት ኮይኑ ዝርከብ ኣወፃ ሃገራት ዝርከቡ ኤርትራውያን ዜጋታት أوشت هاجر متاو وفرك كايدو تساترتي أمدبات هنساتن لمعاتن نخوانو أزمان قستي إرترا وسيد وزركب زلو سانتات أدمعن أتبابعن كوينيو زركب زلو أغنى منغستي إرترا كالو تاقد دستو سانتات مس دياسبورا إرترا وانت تحيزو أب حترت وانات كعلوف مقانون كالك أوشت هاجر رخيمنا نركب زلنا أجدا صحابريتا كويني زركب هاي نهاجرنا تقوينا زلنا جنزبن رسمالن أبتا مامقن حفرتن تقنات إيرترانا نوفر كبرات تغطلتي نابتي كالاي نوري أجداس زعبامس نسجر تمالي أبجيناتات ناباقم كم زعربكو كلتا نفرتي نايتقام تعالتات أريسيف عدكنات أوراتن جمالالسا كاب كل سماياتنا إيرترا بسيفيل أفيشنن حيل أيرن إيرترا كم تتملسا أبجيناتات تجيبه نيره لومي مراقبتات نايسرعات بلتقنا نت منغست إيرترا نكلتا نفرتي زمالسول منغدتات تتابات سريعنا له يركبالوا كتقرم يقوم إذا فيديو ناباقم كبلا نكتات الله ኤርትራ ዛሬም የአየር ክልሏን ለህንዱ አየር መንገድ ዘጋች። በኢትዮጵያ ቋርጦ ነበር ትላንት ሲሄድ የነበረው። የዛሬውስ መረጃውን በአጭሩ ላቀርብላችሁ። በትናንትናው የህንድ ኢንዲጎ የተሰኘው አየር መንገድ ንብረት የሆነው አውሮፕላን ከህንድ ተነስቶ ወደ ማንቸስተር ከተማ በሚያቀናበት ወቅት የኤርትራ ድንበር ላይ መከልከሉ በስፋት መዘገቡ ይታወሳል። በዛሀበሻ ዜና ማቅረብላችሁ ነበር። በበራ ቁጥር 6E033 የተመዘገበው የአውሮፕላን የተከለከለው የኢትዮጵያን ድንበር አቋርጦ ኤርትራ አየር ክልል ውስጥ ለመግባት በሚሞክርበት ወቅት ነበር። በመሆኑም አውሮፕላኑ በኢትዮጵያ ሰማይ ላይ አቅጣጫውን ለውጦ ወደ ህንድ መመለሱ መዘገባችን አይዘነጋም። ዛሬ እንደተሰማው መረጃ ደግሞ ሌላም የዚህ አየር መንገድ ንብረት የሆነ አውሮፕላን ወደ ኤርትራ አየር ክልል እንዳይገባ ተከልክሏል። ይህኛው አውሮፕላን ደግሞ በበራ ቁጥር 6E003 የተመዘገበ ሲሆን ከለንደን ተነስቶ ወደ ህንድ የሚያመራ ነበር። 300 መንገደኞችን ያሳፈረው ይህ አውሮፕላን ልክ ኤርትራ አየር ክልል ሲደርስ አላሳልፍም በመባሉም አቅጣጫውን ቀይሮ ግብጽ ለማረፍ መገደዱን የፍላይት ራዳር መረጃ ያመለክታል። ከዚያም ለ8 ሰዓታት ያህል ከቆየ በኋላ በሌላ አቅጣጫ ወደ ህንድ ለመብረር ችሏል። ከህንድ ወደ እንግሊዝ የሚደረገው በራ በፊት በኤደን ባህረ ሰላጤ በኩል ይከናወን የነበረ ሲሆን አሁን ግን በእስራኤልና ኢራን ጦርነት የተነሳ በቀይ ባህር በኩል ታኩም ኢትዮጵያና ኤርትራን በማለፍ እየተጓዘ ይገኛል። የኤርትራ መንግስት በእነዚህ ሁለት የህንድ አውሮፕላኖች ላይ ለምን አየር ክልል እንደዘጋ እስካሁን የሰጠው መግለጫ የለም።
كبرى تغطاتلتي كم زاب فيديو كنكتاتلون كنعزبون زتنحنا عدد كابتوم عبيت مراقبتات نايتيوبيان نايسرعات بالتقنا نزخونا زحابي شازت تبهال مراقبيو نزيزينا كتبت وتنحو اتنكلت تعد كناتوراتن تعينان زنبرا نفرتي نتقام تعيدتات اريسيف هزب سافيران كم زنبرايو ابجيناتاتو كتاكس فتينو ازغا كونيلكا سمزبن منجستن ايرتران متلام زتوسده بسرعات بالتقنا تبقساتاتيو مراقبتات نايسرعات بالتقنا وقع جبحة نزبن منجستن إيرترا زغف إنزاي سيتنن كم زعني تحبريتاتات كزرقوحو تاني حملالون اتحاكتات آغد ديمنا تبتيبنايون حابيرنايون سلتن عناقن نزخون يكون إيرتراون كالو تحزاب عالمن بخم زعني تمنقدي كدنا قرو زغلي كونون كبرى تغطاتلتي نابتال ساين رياقدات زعبامس انساقر عقلات ايبات تركب زلا حبرات امارات عرب نتي ايران ابتهاقر تكايدو زلا دبدابات فيديوتاتن سلطاتن تغل حسابات بعبيون نام محبرا مراقبيتات جرقحو قبل عليهم مسانتات كتوسد مخانا بواقعي حبيرانيرا لومي تبتابات وتيو يركب كمزلو نسوس آجا اخلو انجليزاوين بتاعتي نتي ايران قبل علي تهاقر زكايدو تمتكاتات فيديوتاتن سلطاتن كريحهم نام محبرا مراقبيتات سلجرقحو كساب كلتا عمتات زقيد ماسرتي قبل علي زوم انجليزاوين كتعلف تشباشب كمزلا حدا كابتي نمحبر سب عالم اشغالو كوينو زركب زلو زيناتاتيو حبرات امارات عرب نتي ايران قبل علي تهاقر بفلايكا اب كتما دبي فجماتو تركب زلا أعنا وزخون متكعتات هزب عالم نقيفلتو كتشفافنا تفتن زلا بزتفلالي من قدتاتكن ازي فيديوتاتن سهلتاتن اناو تيزركب زلو ايرتراوين زيغاتات اب دباين حبرات امارات عرب انتركبو اب موبايلاتكم نتا ابتا هاقرن ابتا كتمان زفت امزل عنوات فيديوتاتن سهلتاتن انت دهاليكم باقو انت دهاليكمو زيادة تمراتي قوان منقسن اي تاقر اب موبايلات تفتش بمكياد ناي نفس وكف سب موبايلون اب تحت وطة ترياتيو كفتشو تقلوتات كمزلون كالا حبريتاتات يوتسل زلو منقس انجليز نزو حبرات امارات عرب اب لعلسو ساجيقاتاتو كتوصل ازبال زلو ناي كلت عمتات ماسرتي انت عينت قبر ملسك هوليو كنكتاتولون كنعزوانينا كبرى تغطاتلتي نابتراب عين ريا قداس زعبا مس انساقر عاولو تاي وزركب زلو سرعات بلتقنا دراماتات مسراح كاتيلو يركبالو حدا كابتن سرعات بلتقنا مكل غال ناي تاقرن كم قري زنفت فتوم نقر انت دهاليو اتا اوشت مريت سودان زركب سراوي تقراي ارم سبعة زتباليو ارم سبعة كاب قبتن سودانن كساب عنقرو زعات اخوخينو نسرعات بلتقنا بمعراب تقراين دوب سودانن مدكعات كايدلو كبدا حقيفو زكتاتلون زعزبون زلو كنتاتيو بلتقنا نارم سبعة زملكت لومي سريعو زركب زلو دراماتات نوزحات سبات اقرام كوينو يركبالو ازا فيديونا باقم كبلا نكتاتلا انت مرتاችሁ በሰላም መንገድ ሌሎችም የናንተን መንገድ እንዲከተሉና ወደ ሰላማዊ መንገድ እንዲመጡ የበኩላችሁን እንድትወጡ ጥሬን ያቀርብኩ ከብዙ ጥረትና ድካም በኋላ አሁን ለደረስንበት ደረጃ እንድንደርስ አስተዋጽኦ ላደረጋችሁ ወገኖች ሁሉ እና የመንግስት አካላት ምስጋናን አቀርባለሁ። ዛሬ በዚህ ማዕከል የተገኛችሁ የአርሚ 7 አባላት በትግራይ ጸጥታ ኃይል አካላት ውስጥ ሆናችሁ በባለፉት ግጭቶች ውስጥ የተሳተፋችሁ መሆናችሁ ብቻ ሳይሆን ከዚህ ቀደም በጀግናው የሀገር መከላከያ ሰራዊት አባል ሆናችሁ ለሀገር ሰላም ለሀገር ደህንነት ዋጋ የከፈላችሁ ውድ የኢትዮጵያ ልጆች በመሆናችሁ የሰላም ዋጋው በጥልቀት ትረዱታላችሁ ይገባችኋል በሚል ነው። እናንተን በዚህ ማዕከል ተቀብለን በዲዲአር ሂደት እናሳልፍ ለእናንተ የሚኖርን የሰላም ጭላንጭል ብቻ ሳይሆን ለህዝባችሁ ለቤተሰቦቻችሁና ለወገናችሁ የሚኖርን ትሩፋትን ታሳቢ በማድረግ ነው። በመሆኑም ከዚህ ስልጠና በኋላ በዲዲአር ሂደት ካለፋችሁ በኋላ ለሚኖሩ የሰላም ግንባታ ስራዎች በሙሉ ቁርጠኛ ተሳታፊ በመሆን አጋዥ ሆናችሁ ከጎናችን እንድትቆሙ ጥሬን ማስተላለፍ እፈልጋለሁ። كبرى تغطاتلتي ناي بروباغندا مسارحي ناي سرعات بلتقنا بأماي تغطرو أولات أرم 7 ناوشت مريت إيتيوبيا بمتاو أمناي متياس مسرعات ويكانساتهم DDR جبلو يساتفو كم زلوهم كحسو فتنتاتا كايدهم أرم 7 بقتمت مجلتيتات ماب زقوان يكون أولهم ناوشت مريت إيتيوبيا كم زياتون أبت سرعات بلتقنا جبرو زلو كم زعين دراماتات كم زي تساتفون نسرعات بلتقنا زوارد قبر ملشي بيركبالو عقلو زتابة سرعات بلتقنا وجه جبحة دراماتات يسرح له تسرح زلو درامان حصوتاتن كن
ካብ ደቃይቕ ክሓልፍ ኣይካለን ዓቕላ ዘፃበት ኢትዮጵያ ኣብ ከምዚ ዓይነት ተግባራት ተጸሚዳ ትርከብ كبرات تقاتلتي نابت حمشاي ناي موداتا نوري زعبا مس نسجر كينات قتيل وعيلو يركبالو إيران أما كلاي مبرع زركب علامات ناي منجس أمريكان كامريتان تبكيسن مدقعتات نزكاي الهجرات كدكران وعلا تركبالا حدا كابتلومي تمزجيبو زركب زلو عبيت معبالتات أبحرين زركب إيربورت بدرونات نايران تهاريمو نابهالالتا تغير يركبالو كساب حجي أدت أفتيرو زركب زلو كم زعين تهالالتا أبتحتو زتركاتو كم زيكالا كابتهاجر تبتاباتنا وتيركبالو بتوساقي أبلع الحبرات إمارات عربن كتما دواين إيران ناي بالستيك ميسايل مدقعتات مكياد نسماي تكسن ساعتات نايتا هاجرن نايتا كتمان كتاكات لهم كتعنوان ترايا تركبالا نحبرات إمارات عرب كالا أشغل كوين زركب زلو عبيت زياناتات أبتا هاجر زركو بانكتاتهم بمعتاو كابتا هاجر ناوتون النهارمون يركب الله تمالي منجس إيران أبرسة كتما نايتا هاجر أبلع البانك بإسرائيل أمريكان مدقعت مستقايدة أما كلاي مبراو نزركو بانكتات متنقاطات إبنيرو أبلع البانكتات مدقعتات كيكات سيغاتات سلسلهم እዞም ባንክታት ንሕብራት ኢማራት ዓረብን ባዕቢኻ ንከተማ ዱባይ ገዲፎም ካብቲ ሃገር ርእሶም ሒዞም እናወጡ ዝርከብ ዘለው ክቡራት ተኸታተልቲ ካብ ዜናታት ሕብራት ኢማራት ዓረብ ከይወፃና ዕሸል መራሒ ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ትማሊ ኣብ ጅቡቲ ርክባት ድሕሪ ምክያድ ብቐጥታ ናብ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ኣቲና ኣቕኒዑን ይርከባሎ ኣብቲ ሃገር ኣብ ዝኣትወሉ እዋን ኣብ ኤርፖርት ተቐቢሎሞ ናብ ፕረዚደንት ናይቲ ሃገር እናኽርን ከሎ ብዝተኻየደ ናይ ድሮንን ባሊስቲክ ሚሳይላን ምጥቃዕታት እቲ ዕሸል መራሒ ተሰናቢዱ ኣብ ትሕቲ መሬት ክዕቆብ ከም ዝኻለውን ካልእ ካብቲ ሃገር ወፂኡ ዝርከብ ዘሎ ኣስሓቅ ዜናታትን ጉዳያትን ኮይኑ ዝርከብ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ዜጋታት ናይ ዝተፈላለዩ ሃገራት ካብቲ ሃገር መዋጦ ሲኢኖም ናብ ዝናብትን ይብሎ ዕሸል መራሒ ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ካ ንራእዩ ለይስምዕለይ ናብ ሃገራት ይርከባሎ እዚ ቀዳሚ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ዝኾነ መራሒ ኢትዮጵያ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ብድሮናትን ባሊስቲክ ሚሳይላትን ናይ ኢራን ክድከር ምጀመረት ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት መግለፂታት ምውፃእ كعبدن كتللن تقاطاتيلنايون تعذيبنا نيرنا إذا عيش المراحي أبتعت مريتن أم عقوبهم بمخان مسنا حبرات إمارات عرب سب السلطان لومي ركبات كايديو نابتاجر أبجاتو اللوانجن إيران بدروناتن باليستيك ميسايلاتن نايم قاعد حن متاغا أكباب لا كايدات لو تركب الله مبتاع عيش المراحي تشيبيا أبي أحمد ناب حبرات إمارات عرب حدا كابتي أسعاقن أجر من قينو زركب زلو كنتاتيو نسو زعسبو مراقبتات عالم ناب حبرات إمارات عرب تهاجر أبتشنكن عقل تبتن أبزلا توان نايسرع مبتاع كايدو ناتبالت أبتابات سرح اللي حاسبو كذاب حجيجن عبيت مراقبتات عالم نمبتاع نايزفش لمراحي تشيبيا زخون يكون تتابات أيسرح لنا الله نجري تشيبيا موداتا زبالي بلون إيران بليتي تكايدو نبرت متقعتات بقطري بمقتال لومي عباي مدبر تلفزيون نايتاجر بتاعي كتري ناب إسرائيلن نام ماكلاي مبرقن زون شاف جلو ميسايلات بكمزا فيديو نكتاتلون نعزمون زلنا فنوزر حترك ولا اتوكينات يقتلالو قبل علم ماكلاي مبرق زور جلو عنوات كاب غزي ناب غزي الناب حسن الناقردن الناخد يركب كبرات تغطاتلتي فانجل اير ميديا نلوم عداليز نوركو كالايت عست مربات إذا كتكتاتلون كتعزبون زتنعكم يزمسل نيرو صباح بكال مدبات كساب النراقب سلام وسناي أبزلخمو برومشة دكريم فانكل ايري ميديا